Alors, هاد la généralisation la fonction de vidéo inchallah اللي نشوفوا فيه c'est quoi ça le majoré et le minoré et le borné d'une fonction c'est simple. Alors بالنسبه للحساب لا دومين ديفينيسيون مجموعه تعريف دومين ديفينيسيون الوغ غنخليه لكم من تحت في اللين غتكون واحد اللين غتبقاو عليها تمشيو تفرجوا كيفاش كنحسبوا مجموعه التعريف لا دومين دو ديفينيسيون لانهم ضروريين بزاف وغادي تحطوا لكم في الامتحانات في ليكزام. الوغ اول حاجه غنشوفوا c'est quoi ça le majoré. Alors je fais une définition. Soit f une fonction définie sur intervalle i de r يعني هنا واحد f واحد فونكسيون f معرفه بواحد المجال i يقدر يكون غير انه كينتمي ل r صافي بحال 5 7 فيرمي ولا 10 بلس لانفيني او بي اكسيتيرا. الوغ اي ام صغيره دو ريال يعني ان ام و ام ام كبيره و ام صغيره واحد الارقام يعني ام و ام صغيره كينتميو ابارتيان ا ار يعني يقدروا ياخذوا 5 6 7 8 اكسيتيرا. سي بيان. الوغ نشوفوا التعريف ديال ماجوري. الوغ اف اي ماجوري بار ام سور واحد المجال اي صافي سي سولمون سي تحققت لنا هاد لو كونديسيون كيما كانت بوغ توت اكس ابارتيان ا اي يعني كيما كانت هاد اكس هادي كتنتمي لاي فان اف دو اكس ديما كتكون صغيره على واحد الام واحد الماجوري صافي صغيره ولا تساوي. سي بيان. نديرو واحد بيتيت اكزومبل باش تفهموا مزيان غنديرو ان شاء الله تطبيقي ونديروه غرافيكمون صافي. الوغ نقولوا حنا اكزومبل اف دو اكس ايكال واحد على اكس او كاري زائد اكزومبل زائد واحد صافي فانه اكبر ويساوي من واحد صافي يعني انه هاد الفونكسيون هادي اي ماجوري باغ واحد. علاش؟ لان اي رقم جاك على بالك عوضتيه في اكس اي رقم كما كان حنا خدينا اي هي ار يعني بوغ توت اكس كينتمي ل ار فان ديما كتكون اف دو اكس صغيره على واحد. علاش؟ تبع معايا. الوغ ار وهي اعداد مناش من موان لانفيني حتى البلوس لانفيني صافي يعني هنايا صفر هنايا واحد اكسيتيرا وهنا ناقص واحد اكسيتيرا صافي. الوغ جينا حنا عوضنا هنايا باف ايكال واحد غنديرو واحد مقسومه هنا واحد زائد واحد هي جوج واحد على جوج هي 0.5 ديما صغيره على واحد. اي رقم عوضتيه هنايا ديما هاد لا فونكسيون هادي كتكون صغيره على واحد. الا عوضتيه هنايا بصفر غتعطيك واحد على واحد على واحد كتساوي واحد راه صغير او يساوي هنايا راه قلنا او يساوي واحد صافي او يساوي لان هادو كيساوي او يساوي. سي بيان. الوغ درنا هنا صفر واحد جوج ثلاثة أربعة ديما كيكون هاد النومبر هذا ديما صغير على الواحد صافي حتى الناقص لان هنا الاوكاري كنرجع موجب بحال ناقص واحد ناقص جوج اوكاري ناقص ثلاثة اوكاري ناقص أربعة اوكاري اكسيتيرا. ديما ابقى تعوض باي رقم عوضتيه هنا بهاد الفونكسيون غتكون ديما ناقص واحد. داكشي علاش كنقول ان اف اي ماجوري بار ان سي سامبل. الوغ هذا فهمنا شكون هي ماجوري. سي بيان. الوغ دابا نشوفوا minoré. Alors on chauffe d'abord le minoré. Alors exemple, هذا عدد نسبي exactement si minoré par nombre 0 يعني هذا أكبر أو يساوي 0 يعني pour toute x appartenant à R كيما كانت هاد x كتنتمي ل R عوض هذا الرقم باش ما بغيتي ديما غادي يكون هذاك كبير على الصفر يعني f de x et strictement أكبر أو يساوي صفر supérieur ou égal à 0 صافي. إلا جينا نشوفو هنايا الوغ إكس كيما كان هاد إكس عطيني أي رقم كينتمي ليه واحد أو كاري شحال واحد زائد واحد جوج واحد على جوج 0.5 ديما كبيرة على صفر صافي. باش نعوضو صفر غتعطيك واحد على واحد راه كبيرة على صفر. ناقص اللي بغيتي ناقص واحد حنا نديرو ناقص واحد هي ناقص واحد او كاري هي واحد زائد واحد هي جوج واحد على جوج 0.5. الوغ اي رقم عوضتيه هنايا كينتمي لان ديما اف دو اكس كتكون سي مينوري يعني ان اف اي مينوري باغ لا نومبر 0. سي بيان. الوغ دابا نشوفو سي كوا سا بورني سيت فونكسيون اي بورني بوركوا نقراو الفونكسيون f est borné sur i si seulement c'est f et à la fois majoré et minoré sur i يعني إلا كانوا بجوج إلا كانت majoré
وكانت مينوري سي سامبلومون نكتبوها رياضيا بوغ توت اي كينتمي لواحد الانترفال اي فان اف دو اكس محصوره ما بين ام و ام صغيره بحال هذا ليكزومبل هذا. الوغ اشنو لقينا في هذه الفونكسيون هذه؟ لقينا ان اف دو اكس يعني واحد على اكس او كاري بلس ان اكبر هنايا محصور ما بين الزيرو ومحصور ما بين الان. ياك بعدا كاينه ولا ما كاينش؟ يعني ان اف دو اكس محصوره ما بين الواحد ومحصوره ما بين الصفر دونك اي بورني. الوغ سي هادشي اللي عندنا في هاد البارتي سي سامبلومون ساهله بزاف. الوغ نديرو حنايا غرافيكمون كيفاش اننا كنبينيو هادشي غرافيكمون شي سامبلومون. الوغ هنايا عندنا واحد عندنا هنايا واحد هنايا. الوغ هذا هو الوغ نمشيو هكا نشوفو غرافيكمون كيفاش سي بيان. الوغ نقولو حنا اكزومبل سي اف داير بحال هكا. هذا هو سي اف صافي. الوغ الا زينا واحد البوان هنايا هاد البوان هادي نسميوها ام صافي. هاد البوان هادي كيما كنشوفو انها توجور ماجوري. هاد ام هادي هاد ايكغيك ايكال ام كيما كنشوفو انها توجور ماجوري. ما عمر هاد السي اف هذا غادي يفوت هاد البوان ام صافي في هاد المجال هذا كامل ار صافي. سي بيان. هذا هو التعريف ديال ماجوري. بالنسبه للمينوري غرافيكمون هي بحال هكا مينوري. الوغ نسمو هنايا هادي ام صغيره صافي. الوغ هذا ايكغيك ايكال ام صغيره يعني ان هاد ام صغيره ديما صغيره على سي اف ديما تحتها. هذا غرافيكمون سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذه البارتي مزيان. الوغ نديرو واحد بيتيت اكزيرسيس اللي كتحطو كيقولك ان مونطري كو اف اي بورني سور واحد المجال اللي بغا هو. الوغ نديرو هنايا اكزيرسيس هنا. الوغ اشنو نقولو مونطري بحال هكا مونطري كو اف اي بورني حيت يقولك بورني ملي راه غادي تخدم بجوج تخدم ماجور تخدم مينوري فهمتي. الوغ بورني سور ار سي بيان. هو عطيك المجال قالك هاد اي هذا هو ار يعني جميع الاعداد. الوغ عطاك اف دو اكس اكزومبل عطاك كتساوي اكزومبل اكس او كاري على اكس او كاري بلس 1 سي بيان. الوغ باش نبينو ان هادي ماجوري خاصنا اننا نشوفو دقة الملاحظة نعرفو اشنو كنديرو. قلنا كتبو هكا قلنا هذا هو السوليسيون. قلنا اكس او كاري اي توجور بوزيتيف. كاين ولا ما كايناش؟ اكس او كاري اكبر او يساوي صفر صافي. لان عندنا بوغ توت اكس كينتمي ل ار ياك. كيما كان هاد اكس كينتمي ل ار فان اكس او كاري ديما اكبر من الصفر. يعني هاد اكس هذا الا كانت حتى ناقص 10 او كاري تعطيك 100 تعطيك عدد موجب. يعني الاو كاري ديما كيكون موجب يعني هذا راه موجب صافي سي سامبلومون. اي الا كانت هذا موجب وزدنا له واحد يعني ان اكس او كاري بلس 1 هذا زدنا له واحد يعني نزيدو لهذا واحد اكبر او يساوي واحد. فهمتوا هذه سي سامبلومون. هنا زدنا واحد يعني هنا زدنا واحد صافي. حيت كدير الزائد ما كيتغيرش درتي الناقص ما كيتغيرش هذا حتى كنضربو في الناقص. اذا ضربنا في الناقص تما كيتبدل هاد الاشاره ديال الاكبر كتولي اصغر. ولكن حيت كنديرو الزائد ولا الناقص سي سامبلومون كيبقى كيما هو. زدنا واحد هنا زدنا واحد عندنا 5 كبر من 4 زدنا واحد هنا زدنا واحد هنا غتبقى الاشاره هي كما كاينه النيت. الوغ غتولي 5 هي 6 اكبر من 5. فهمتوا يعني ما كيتاثرش حيت كنزيدو واحد النومبر في هذا. الوغ نحيو هنا سي بيان. الوغ قلنا ان اكس او كاري اكبر هذا وهذا اكس او كاري بلس 1 اكبر من واحد. دونك فإن دونك اكس او كاري على اكس او كاري زائد واحد توجور اكبر من الصفر. علاش اكبر من الصفر؟ عندنا هاد الفوق كبر من الصفر وهاد التحت كبر من الصفر. راه اصلا هذا كبر من واحد يعني راه كبر من الصفر. دونك هاد العدد هذا كامل كبر من الصفر صافي. دونك هذا مالو سي هاد اف هذا اي مينوري باغ زيرو. احنا برهنا ان اف اي مينوري باغ واحد بوان زيرو. دابا غنبينو انها ماجوري باش نقولو انها بورني. الوغ شنو عندنا؟ كنعرفو ان اكس او كاري اكبر من اكس او كاري بلس 1 صافي. اكس او كاري اصغر من اكس او كاري بلس 1 سي سامبلومون. عندنا نفس العدد بحال هكا 5 راه اكبر من 5 وزدنا واحد هنا راه اصغر
5 راه أصغر من 5 زائد 1 راه زدنا واحد هنا، يعني هاد إكس أو كاري زائد 1 راه كبر من إكس من إكس أو كاري صافي. ألوغ اش غنديرو شي سامبلومون هاد إكس هادي هاد إكس زائد 1 غنجيبوها لهنايا بحال إلا كنحلو شي معادلة. دونك غتولي لنا إكس أو كاري، ألوغ غنقسمو هنايا ولا نقسمو كاع، غادي نقسمو هنا بإكس أو كاري زائد 1 سي سامبلومون أكبر من إكس أو كاري زائد 1. قسمنا هنا بإكس أو كاري زائد 1 نقسمو هنا بإكس أو كاري زائد 1. هذا ما غاديش يتبدل، علاش؟ لأن قلنا هنايا إكس أو كاري زائد 1 بوزيتيف موجب، حيت كيكون موجب قسمتي ولا ضربتي كتبقى الإشارة هي هذه. إذا كان سالب لا، إذا كان سالب لا قسمنا ولا ضربنا كتبدل هذه الإشارة صافي. إكس بلس 1 على إكس هذه راه نفس العدد يعني واحد، هذا كيساوي واحد صافي. يعني أن إكس أو كاري على إكس أس 2 زائد 1 مالو هنايا أصغر من اش؟ من واحد. دونك من هذا من واحد كيما كنشوفو هنايا ألوغ هنايا هادي وهادي صافي. دونك اف دو إكس إي مينوري با زيرو، اف دو إكس إي ماجوري با زيرو. دونك اف دو إكس محصور ما بين زيرو إي ان. دونك اف إي بورني هنايا راه عندنا بوغ توت إكس أبارتونون ما نساوهاش ديما هادي حطها باش أنك ما تخرجش بورني سور ار صافي. سي سامبلومون ساهله بزاف كي درنا مونطرينا. الوغ نتمنى لكم حد الموفق، نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي. ننصحكم انكم تشوفوا لتحت راه حطيت لكم كيفاش كنكالكوليو لا دومين دو ديفينيسيون، كيفاش كنحسبوا الدومين دو ديفينيسيون. عندنا 4 الحالات شي سامبلومون ساهلين راه حطيت لكم في اللين تحت. الوغ نتمنى لكم حد الموفق في الدراسه ديالكم ونتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله.